شاء الله. شوف ما شاء الله خادم، لكن بشكل خفيف. إن شاء الله قادم الوقت يزيد بإذن الله. هذا الجريان ما شاء الله. شيل معك بس ما يروق، هذا ما يروق. إن شاء الله القادم. إن شاء الله. الله، شوف هاي النخلة ما شاء الله كبيرة. هذا الأجواء حاليا طريق وادي العوابي ولاية نخل.
العالمية.